في خوف من نظرة المجتمع، هل المجتمع يعني بيتقبل ولا ما بيتقبل؟ فيعتقدوا إنه أساساً تخصصي بهذه الصورة إنه مش مناسب للبنات، لا من ناحية برجعوا حتى من ناحية يعني مش مجتمعية، إنه شيء غريب جداً.